مش لازم تجي على دبي وما تزور هذا المكان. أنا اليوم موجود بمكان خيالي في دبي. هذا المكان بيعطيك إطلالة على الأبراج اللي موجودة في الإمارات كلياتها، وقدامك بحر ويخوت ومكان تتسوق فيه وتتمشى فيه، من أجمل الأماكن اللي موجودة في الإمارات. وأنا حاليا موجود بجزيرة الخور، هذا المكان اللي بجنن، اللي إطلالته على أبراج الإمارات وبرج خليفة بشكل مباشر. خليكم معي، راح أقلب لكم الكاميرا وشوفوا الأجواء كيف فيه. عن جد شيء خرافي، شيء خرافي بصراحة. كنت ناوي، طلعت بكير من البيت لكن الزحمة أخرتني. كنت ناوي إجي أصور لكم ال view هون على وقت الغروب، لكن الطريق ما ساعدني أبدا أبدا، إضافة إنه بتخربط بالطرقات كثير والمواقف شوي، تعبت لحتى لقيت موقف. بس خلاص قررت إني أنزل وأصور لكم إياه ولو بوقت متأخر، بس علشان توصلوني للألف مشترك. متخايلين أنا ناطركم، متخايلين أنا ناطركم لحتى نوصل للألف مشترك بس. يلا جاهزين تشوفوا ال view الخيالي؟ بصراحة أنا ما شفت أجمل من هيك. شوفوا، شوفوا هال view الخيالي، الله، عن جد ولا أجمل من هيك. طبعا هذا هو المكان، مثل ما عودتكم أفرجيكم المكان. هذا الممشى المارينا تبع الخور اللي موجود بجزيرة الخور، وهيك إطلالة الأبراج من برج خليفة لأي مكان ثاني. هيك رجعنا، شوفوا جمال المكان، جمال الأبراج اللي موجودين هون. طبعا وكل يخوت اللي بتطلع، بتكون مسوية اشتراكات وحفلات بالليل وكذا، كلها بتطلع من هون من جزيرة الخور. هاي الخوت اللي بنشوفها بقناة الخور وممشى الخور بالليل. الأماكن اللي عم بعرض لكم إياها وكل شيء بقناة اليوتيوب موجود عندي، هي أماكن مجانية، يعني بتقدروا تدخلوها ببلاش. أنتوا إذا قادرين تجوا تتمشوا وتغيروا جو هون بشكل مجاني، حتى بدون ما تدفعوا شيء، بغض النظر إلا إذا حبيتوا تقعدوا بشي كافيه، بشي مكان تاكلوا تشربوا، هذا الأمر بيرجع لكم. طبعا هذا المكان الكل الأشخاص بيحلموا يجوا يتصوروا فيه بسبب إطلالته على برج خليفة. في مقاعد هون موجودة في النص، تقدروا تدخلوا تقعدوا عليهم وحدا من ورا يصوركم، وبتطلع معكم هاي الإطلالة الرهيبة. شوفوا لي هالإطلالة الساحرة، متخيلين إنه مسويين لكم مكان بدبي تتفرجوا على دبي؟ مستحيل ولا صارت، صح؟ طبعا هاي القواعد والقوانين اللي لازم تتبعوها بس تجوا لهون. عم بحاول قدر الإمكان بالفيديوهات أظهر لكم المناطق المجانية اللي بتقدروا تزوروها في دبي. كمان تاني شغلة عم بظهر لكم المناطق السياحية اللي بتقدروا تستفيدوا منها، لأي شخص ممكن يجي على دبي ويشوف هاي الأماكن، أو الأشخاص اللي موجودين في دبي. طبعا أكيد مش كل الأشخاص اللي عايشين في دبي زاروا هيك مكان إنه بيتعرفوا عليه. بدي منكم وانتم عم تشوفوا هاي الفيديوهات بس تخبروني بالتعليقات شو الأماكن اللي حابين تعرفوا عنها أكثر، وعلى شو أركز بالفيديوهات لحتى نوصل لأكبر عدد مشتركين بأسرع وقت، لحتى نقدر على الأقل إني استمر بهذا المحتوى. طبعا إذا عجبكم هذا المكان اللي شرحت لكم عنه، ناس كثير بتحب تيجي تقعد هون تصور، وأكيد شايفينه هذا المكان على الإنترنت. وهي آخر إطلالة رح تكون على برج خليفة على الخور. هذا كان فيديو اليوم، لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس إذا عجبكم المحتوى، ويلا سلام.